السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الخاص بالتمرين الأول ديال درس لامورتيسمون. دونك غنبداو على بركة الله بهذا ليكزارسيس. L'exercice كيقول l'entreprise Selim a acquis le 1er septembre 2011 une machine industrielle, facture numéro F44. Donc ها هي لا فاكتور ديالنا هي هادي. عطاونا واحد المعلومة خصنا ناخدوها بعين الاعتبار. قالك لا ماشين a été mise en service à la même date d'acquisition pour une durée de vie probable de 5 ans. يعني ان لا ماشين حنا في الدرس اللي خدمناه ديال لامورتيسمون كنحب نذكركم ان الدرس راه موجود على القناة ديالكم من مكون من 5 ديال اجزاء. شفنا ان لامورتيسمون كنبداو نخدموها من لا دات دو ميز اون سيرفيس ماشي من لا دات داكيزيسيون. دونك نقدر نشريها انا ونقدر تبقى عندي واحد المده عاد نبدا نخدم بها. دونك كنبدا من لا دات دو ميز اون سيرفيس. Voilà, donc la facture d'Iana fait à la machine industrielle 460 000, frais d'installation 20 000 ou TVA 96 000. Donc le net à payer TTC ou 576 000. Travail à faire, présenter le tableau d'amortissement de la machine selon le système linéaire. Donc supposons que cette machine a été cédée le 20/5/2014 au prix de 100 000 et que le paiement a eu lieu par chèque bancaire, passez les écritures de régularisation de la session. Donc التمرين غادي تلقاو en fichier joint مع la vidéo غتلقاو في الديسكريبسيون. دونك نبداو التصحيح على بركة الله. فوالا دونك باش نخدمو الطابلو دامورتيسمون غادي نمشيو étape par étape. Donc اولا خاصني لو كو داكيزيسيون. دونك بشحال تقامت عليا لا ماشين. حنا قلنا ان لامورتيسمون كتبدا او كتخدم على لا باز ديال لو كو داكيزيسيون. بشحال تقامت عليك ماشي غير بشحال شريتيها، بشحال تقامت عليك اللي هي لا فالور دوريجين. Donc avant de dresser le tableau d'amortissement de la machine industrielle, il faut d'abord calculer sa valeur d'entrée VE aux valeurs d'origine. La valeur d'origine d'IALA ou la valeur d'entrée. Donc celle-ci correspond à son coût d'acquisition hors taxe car la TVA est récupérable. Donc TVA sur IMO récupérable. Donc غادي نخدمها hors taxe لأن شفنا في الدرس أن ديما ملي كتكون TVA récupérable كنخدم أنا hors taxe. Donc la valeur d'entrée كتساوي prix d'achat زائد frais d'accessoires. Les frais d'accessoires في هذه الحالة عندي frais d'installation. دونك هي 460,000 زائد 20,000 كتساوي 480,000. دونك حيدت TVA. غادي نلقى لوطو دامورتيسمون. دونك لوطو هو تي كيساوي 100 سور عدد السنوات. انا عندي عدد السنوات 5 دونك 100 سور 5 هي 20%. لو طابلو دامورتيسمون غيكون على هذا الشكل هذا. دونك هنا كنلاحظ ان 2011 عندي فيه 4 موا. علاش 4 موا؟ لان هي دخلات في لو موا 9. دونك دخلات في لو موا 9. حنا شفنا اننا تعلمنا اننا كنديرو 13 موا الشهر اللي دخلات فيه. دونك شحال عندي 4 موا. فوالا دونك 4 موا في العام الاول. 4 موا في العام الاول. دونك هنا بروغاتا لا فالور دوريجين. دونك لينيير غادي نخدمها الاعوام كامله بنفس المونطون. ولوطو هو عطيناه 20% هو هذا غادي نخدم به كاملين الاعوام. دونك لا دوطاسيون ديكسبلوطاسيون زامورتيسمون ديال العام الاول هي 32,000 درهم. كيفاش درنا لها 32,000 درهم؟ دونك عندي لو مونطون هو 480,000 غادي نضربها في 20% وغادي نضربها في 4
ديفيزي سور 12 شحال غتعطينا؟ غتعطينا 32000. دونك هادي هي القيمة ديال دوطاسيون ديال العام الأول. الكومول بيان سور هو 32000 لأن أول عام عندي. لا في ان ا شناهي لا في ان ا؟ كناخد لا فالور دونطري اللي هي 480000 وكنقص منها الكومول اللي هو 32 أو عفوا كنقص منها الكومول اللي هو 32000 كتعطينا 448000. دونك هو هذا لا في ان ا ديالي. هنا 2012 عندي 12 شهر. علاش؟ غنخدم العام كامل. دونك باش نخدم العام كامل غادي ناخد 480000 وغادي نضربها في 20% فقط، حيت عندي 12 شهر غنضربها غير في 20%. دونك هي استسمح هنا 480000 مضروبة في 20% غادي تعطينا 96000. دونك 96000 غنخدم بها هاد العام وهاد العام وهاد العام والعام ما قبل الأخير، يعني كونستون. دونك 32000 هادي غادي نزيد على 32000 غادي تعطينا 128000. فوالا 128000. عاوتاني 480 غنقص منها 128000 غتعطيني 352000. ها هي ناقص 480000 غتعطينا 352000. ونفس الأمر عاوتاني 128 غادي نزيد على 96 غادي تعطيني 224 نزيد على 96 تعطيني 320 نزيد على 96 غتعطيني 416. عاوتاني دائما لا فالور دونطري ناقص الكومول غتعطيني لا في ان ا. لا فالور دونطري ناقص الكومول غتعطيني لا في ان ا. ولا فالور دونطري ناقص الكومول غتعطيني لا في ان ا. في العام الأخير شفنا في الدرس أن هاد لا دوطاسيون ديال العام الأول زائد لا دوطاسيون ديال العام الأخير، لأن العام الأخير مع العام الأول راهم كيكملوا ليا عام. ها هي 4 بلس 8 هي 12. دونك 12 موا، راه غير داكشي اللي بقى في العام الأول خدمتو في العام الآخر. إذا نورمالمون هادي زائد هادي خصني تعطيني ديال عام كامل. دونك لاحظوا معايا 64000 إلا زدت على 32000 غادي تعطيني 96000 ديال العام كامل. دونك هنا كاينين جوج طرق باش كنلقى هادي. يا إما ناخد ديال العام كامل ونقص منها الأولى، فوالا دونك 96 ناقص 32000 وغتعطيني العام الأخير، فوالا. أو نخدم بالقاعدة ديالي العادية، اللي ما باغيش يصدع راسو مع قوة ديال لي تكنيك يخدم بالقاعدة ديالو العادية. شنو هي القاعدة ديالو العادية؟ هي لا فالور دونطري اللي هي 480000 مضروبة في لوطو ديالي اللي هو 20% مضروبة في عدد الأشهر اللي هو 8 مقسومة على 12. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 64000 درهم. دونك مضروبة في 20% في 8 على 12 أو مضروبة في 20 في 8 على 1200. بالنسبة للناس اللي ما كيخدموش ما كيضربوش في البورسونتاج، حيت كاينين واحد الناس ما كيضربوش في البورسونتاج. كيدير مثلا 480000 كيضربها ديريكتومون في 20 بلا بورسونتاج وكيضربها في 8. مي دابا الا بغى يقسم ما غاديش يقسم على 12، لا 12 حيت هي المقام ديال 8 وعندي 100 هي المقام ديال 20. اذا 12 و 100 هي 1200. اذا خصو يقسم على 1200. شحال غتعطينا؟ 64000. دونك نتا والطريقه باش كتخدم راهما نفس الطريقه. السؤال الثاني لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون دو لا سيسيون. دونك هذه هي قال لك supposons que cette machine a été cédée le 25/2014. دونك هي تباعت في 2014 في شهر 5 au prix de 100 000 et que le paiement كذا كذا. المهم ما علينا، حنا خاصنا دابا نحسبوا الكومول. عاد نشوفوا ليكريتور.
دونك هنا كتباسي لي زيكريتور. دونك غادي نشوفو الكومول. دونك انا هنا درت لكم الكومول حد 2013. علاش حد 2013؟ دونك هذا باين، اش بقات غير 5 شهور ديال 2014. دونك حد 2013. دونك si on suppose que la machine a été cédée le 25 2014 au prix de 100 000 dirhams, sans cumul d'amortissement avant inventaire de l'année 2014, يعني قبل من 2014 حد 2013 avant l'opération de cession est de 224 000. يعني قبل ما ندخل انا في 2014 كانت الكومول هو 224 000. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي عدد الاشهر اللي خدمات في 2014 غنزيدو على هاد 224 000. دونك شحال خدمات 5 شهور. هاهي تباعات في شهر 5، اذا خدمات 5 شهور غادي ناخذ 400، غناخذ 480 ونضربها في 20% فوا 5 ديفيزي سور 12. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 40000. هاد 40000 هي الدوطاسيون ديال 2014. ما تقولش لي لا راه 96. هاد 96 راه الا خدمات 12 شهر، حنا خدمات غير 5 شهور. اذا كنضرب في 5 ونقسم على 12 بحال اللي درت في العام الاول والعام الاخر. اذا 40. هاد 40 غادي نزيدها على الكومول اللي كان حد العام اللي فات اللي هو 224000. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 264000. هذا هو الكومول ديالك النهار اللي بعتها فيه. الا بغيتي تخدمها بهذه الطريقه مرحبا، بغيتي تخدمها بطريقه اخرى مرحبا. نديرو هاد الطريقه الثانيه. شنو هي؟ هو انني كناخذ عدد الاشهر من نهار دخلات حتى نهار تباعت. دونك شحال عندي؟ العام الاول عندي 4 موا، العام الثاني عندي 12، العام الثالث عندي 12، والعام الرابع اللي هو 2014 شحال عندي؟ عندي 5 موا. دونك شحال كتساوي؟ كتساوي 33 شهر. اذا هي ضاربه 33 شهر. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ندير 480000 درهم فوا 20% فوا 33 سور 12. شحال غتعطيني؟ غتعطيني 264000 درهم. دونك عندك انت دي تكنيك، خدم باللي عجبك. فوالا لاحظوا معايا هذا شنو هو الكالكول اللي حسبناه هنا حد هنا مزيان. دونك لي زيكريتور شنو هما هادو؟ دونك شفناهم في الدرس. هو انني بعت باغ شيك، دونك غندير لا بونك، وهنا غادي ندير برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. دونك هنا دخلت باش بعت ودخلت تي في فاكتوري على دات دو سيسيون. دونك هنا غادي ندير لا دات دو سيسيون. لا دوطاسيون ديال هاد العام هذا اللي هو 2014 شنو هو؟ هو 40000. حسبناه قبيله ياك، هو اللي درنا 480000 وضربناها في 20% وضربناها في 5 سور 12. شحال عطاتنا؟ عطاتنا 40000. ها هي درنا هنا امورتيسمون دي زيتمو على دات دانفونتير. هادشي اللي خصك دير لونغوجيسترومون ديالو. وهنا شنو غادي ندير؟ كندير لامورتيسمون كومول. ها هي 264 اللي حسبنا قبيله. ها هي 264 اللي حسبنا قبيله. فوالا ها هي 264، يعني 224 اللي كانت وزدت عليها 40000. دونك 264. لا في ان ا بقات هي 216. شنو هي لا في ان ا؟ شفناها، هو اننا كناخذوا المونطون ديالي وكنقص منه الكومول اللي هو 264000. شحال غادي تعطيني؟ غتعطيني 216. دونك هنا 216. فوالا، وهنا الثمن ديالها باش غادي نخرج. فوالا هنا درت لكم كالكول ديال الدوطاسيون كيفاش درنا عليه، هو 5 سور 12. وبهذا نكونوا سالينا ليكزارسيس ديالنا. الى اكزارسيس اخر ان شاء الله. استودعكم الله في امان الله، والسلام عليكم.